البيضة دي فاضية ودي غير مخصبة ودي ما فيهاش جنين والبيض ده كله مروق. كل دي مصطلحات لمعنى واحد، ان البيض دوت فاضي ما فيهوش جنين، يعني البيض دوت ما تمش تلقيحه، او بمعنى اصح لو كسرنا البيضة ديت وشفناها عمرها ما يكون فيها جنين مهما العصفورة او الطير اللي عندك رقد عليه. في الفيديو دوت هنتكلم عن اسباب ايه اللي يخلي البيض فاضي او مروق زي ما بيقول مربيين طيور الزينة. البيض لما بيكون مروق بيكون في اسباب هي اللي ادت لكده. دايما بيواجه الموضوع دوت المبتدئ في تربية طيور الزينة، وبيكون دايما التساؤل ليه البيض عندي طلع غير مخصب. تابع معايا الفيديو علشان تعرف الخطوات ديت وتقدر تنفذها بكل سهولة. اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. زي ما عرفنا في الشويه اللي احنا شفناهم ان الفيديو دوت هنتكلم عن اسباب البيض الغير مخصب، ليه البيض بيطلع فاضي. هنعرف ايه الاسباب عشان نحاول نتفاداها. مش هطول عليكم في المقدمه، يلا بينا نبدا الفيديو. دايما المبتدئ في تربيه طيور الزينه بيلاحظ ان ممكن البيض عنده يكون فاضي، خصوصا ان خبره المبتدئ بتكون لسه قليله، فما بيقدرش يعرف البيض دوت مخصب ولا لا، وبيسيب العصافير راقده على البيض وبتقعد فترات طويله، وبيكتشف ان البيض في النهايه ما بيفقس. طبعا المبتدئ بيكون عايز يعرف البيض ده مخصب ولا لا، لكن هو مش عارف لان خبرته زي ما قلنا بتكون قليله. فلو انت خبرتك كويسه او تقدر تمسك البيض بعنايه طبعا شديده وتشوفه بالكشاف البيض بيبان مخصب او لا، تقريبا من 7 ايام ل 9 ايام تبتدي ممكن تكشف عليه، او بعد كده تمسك البيضة بعناية شديدة جدا تحت الكشاف بتاع الموبايل وبتشوفها. لو لقيت فيها شعيرات دموية بتكون البيضة دي مخصبة، ترجعها مكانها بعناية جامدة جدا عشان ما تزعجش الطيور. لكن لو لقيتها ما فيهاش شعيرات دموية بعد اسبوع، يبقى معنى كده ان البيض دوت فاضي. بالتالي هتضطر تشيله علشان الطيور تخش في دورة تانية وتبيض من اول وجديد. طبعا بناخد بالنا اللي احنا نغذي كويس وننوع في الاكل ونعمل جدول غذائي كويس، وده فيديو عاملينه على القناه علشان صحه العصفوره ما تبقاش تعبانه من كتر البيض عماله تبيض على الفاضي، والبيض طبعا فاضي وغير مخصص. وده طبعا بيرجع لعده اسباب هنقول معظمها او الشائع منها في الفيديو دوت. عشان كده عايز المبتدئ في تربيه طيور الزينه يركز معايا كويس قوي قوي في اللي هنقوله، علشان هيكون في كلام مفيد جدا يقدر يتفادى الاخطاء ديت بسهوله بعد كده ويشوف احلى انتاج في العصر. طبعا الكلام اللي هنقوله دوت هينطبق على اي نوع طيور زينه، عشان كده لو عندك اي نوع سواء فيشر او روز او كوكتيل او بادجي او زبرة، اي نوع عصافير لازم تركز في الكلام اللي هنقوله ده لان هينطبق عليه الكلام دوت. اول حاجه او اول سبب من اسباب ان بيخلي البيض يكون فاضي هو ان يكون الذكر اللي عندك لسه ما بلغش او لسه سنه صغير. دايما بيكون طبعا دوت خطأ شائع، اللي انت ممكن تروح تشتري جوز ذكر وانثى، وطبعا بحكم ان انت لسه خبرتك قليله بيكون مثلا الذكر اصغر من الانثى شويه، ففي الحاله ديت الانثى بتبيض بيض شبع. البيض دوت طبعا بيكون غير ملقح لان ما بيتمش عمليه التزاوج بينهم. حتى لو تم عملية تزاوج وانت شفتها بعينك بيكون الذكر طبعا غير بالغ، فعملية التزاوج بتتم بدون تلقيح، فبالتالي بيكون البيض غير مخصب. فدي بتكون اول حالة. عشان كده بنقول ان انت لازم تخلي بالك ان الذكر والانثى يكونوا متوالفين ويكون الاتنين سنهم كبير، يعني قادرين على التزاوج. وطبعا في عوامل كتير تقدر تحدد بيها عمر العصفور، زي مثلا في البادجي الحلقة البيضاء اللي حوالين عينيه دي بتحدد ان العصفور كبير، لان العصفور الصغير بيكون لسه الحلقة ديت ما اتكونتش قدام عينه، والحلقة ديت كل ما بتكبر كل ما سن العصفور بيكون اكبر. طبعا لون الكير او الانف بتاع الطائر بيحدد برضو اذا كان ذكر ولا انثى، وبيحدد جاهزيته للتزاوج. طبعا الكلام اللي انا بقوله دوت في حاله لما يكون الطير اللي عندك هو بادجي او استايل. لو الذكر اللي عندي مش صغير، لو الذكر اللي عندي كبير والانثى كبيره ومع ذلك بلاقي برضو البيض فاضي،
يا ترى ممكن يكون في ايه تاني من الاسباب يخلي البيض مروق او لا يوجد به جنين؟ السبب التاني اللي معانا ان يكون الذكر مشحم. يعني ايه مشحم؟ يعني الذكر اللي عندك مصاب بالسمنة، والسمنة ديت بتأدي ان هو ما بيقدرش يعمل عملية تزاوج سليمة، لان الجزء اللي عند فتحة الاخراج او فتحة التزاوج بيكون شحم وعليه دهون، طبقة دهون كبيرة، فبالتالي ما بيقدرش يلقح العصفورة صح. في الحالة ديت بيكون في علاج للتلييس والتشحيم، وعاملين فيديو على القناة بنشرح فيها ازاي تعالج التلييس والتشحيم عند الطيور. طبعا ده بالنتيجة اللي انت حاطه في مكان ضيق، او اللي انت بتأكل نظام غذائي غلط، فبالتالي العصفور بيشحم. تظبط الجدول الغذائي بتاعك وتشوف الفيديو اللي احنا عاملينه عن التلييس. ثالث حاجة وهي برضو من الحاجات المهمة جدا، هو ان المكسم او الوقافة اللي واقف عليها العصافير تكون مش ثابتة كويس، او تكون بلاستيك مرخي. طبعا احنا عارفين اللي وقت التزاوج بيتم على المكسم دوت او الوقافة ديت، فاذا ما كانتش هي هتبقى ثابتة او واقفة كويس هتتهز وقت التزاوج، فبالتالي التلقيح هيطلع مش مظبوط، فطبعا البيض برضو بالتالي هيطلع فاضي. عشان كده بنأكد ان المكسم دوت يكون ثابت كويس ويكون غير متحرك. طبعا يفضل ان بنبدل المكسم البلاستيك دوت بمكسم خشب، وهتلاقي معظم الناس اللي بتربي بقالها فترة طيور زينة هتلاقي عاملين بالفعل الموضوع دوت، شايلين المكسم البلاستيك اللي بيجي مع القفص وهم عاملين مكسم خشب بيحطوه في القفص. ده بيكون ثابت اكتر، وبيقدر العصفور يمسك فيه بضوافره اسرع، وبيتثبت بيه اقوى وقت التزاوج. فطبعا المكسم دوت مهم جدا. فاذا كان دوت من الحاجات المهمة ان المكسم او الوقافة تكون ثابتة، فبالتالي القفص نفسه لازم يكون ثابت. يعني معنى كده ان انا ما اجيبش قفص متحرك، او اغير مكان القفص من مكان لمكان، او ما ثبتهوش كويس. كل الحاجات دي بتعوق طبعا التزاوج وعملية التزاوج، وبالتالي البيض بيطلع فاضي. دايما الاحظ ان المراجيح واللعب اللي بتبقى متعلقة جوه القفص، الحاجات ديت من الحاجات اللي مضرة جدا لو انت جايب العصافير بهدف الانتاج، لان مش معقول العصفور يقف على مرجيحة يعمل عملية تزاوج وهي اصلا متحركة، فبالتالي هو اصلا مش هيعرف يعمل عملية تزاوج سليمة، فالبيض هيطلع برضو فاضي. كل العوامل دي ناخد بالنا منها ان هي من اسباب ان البيض يطلع غير مخصب. ضوافر العصفور ما بتبقاش كاملة. ناخد بالنا واحنا بنشتري الطيور ان دايما يكون ضوافر العصفور كاملة، لان ضوافر العصفور سواء الذكر او الانثى من الحاجات المهمة جدا في عملية التزاوج، لان هي بتساعد على الثبات، يمسك في المكسم كويس، يثبت نفسه كويس سواء الذكر او الانثى، وبالتالي عملية التزاوج بتطلع صحيحة 100%، والبيض بيكون باذن الله كله مخصب. فنلاحظ الضوافر واحنا بنشتري ان الضوافر تكون كاملة، مفيش ضافر ناقص او ضافر مكسور او ضوافر طويلة. لو في ضوافر طويلة طبعا بتتقص، وعاملين فيديو كده ازاي تقص الضوافر وازاي تقلمها بحيث ان يكون الضافر مش طويل قوي، لان برضو لو الضافر طويل هيعيق العصفور في اللي هو يتثبت في المكسم. برضو نلاحظ حاجة مهمة جدا او ناخد بالنا من حاجة مهمة جدا، ان الجوز اللي عندك دوت لو اول شغل ليه او اول عش ليه، يعني ما طلعش انتاج قبل كده وده اول تزاوج ليه، ممكن يكون خبرة الذكر قليلة في التزاوج او خبرة الانثى قليلة، لسه ما نضجش بصورة كافية، لسه ما عندوش الخبرة الكافية، فطبعا ما نقدرش نحكم على القص دوت او الجوز دوت من اول عش. بنجربه عش تاني، وطبعا بنقدم له محفزات زي الجرجير، زي البرسيم، زي الفلفل، زي الجزر المبشور، البيض بالبقسماط. ناس بتجيب سيلينيوم بيطري. طبعا كل الحاجات دي من المحفزات لو انت عايز تقدمها علشان تحفز الذكر على التزاوج وتحفز الانثى، وبتجربهم عش تاني. طبعا ما بنحكمش عليهم من اول عش، لان ممكن يكون قلة خبرة زي ما قلنا سواء في التحضين او في التزاوج نفسه. اخر نقطة معانا هنتكلم فيها وهي ان الذكر عند فتحة الاخراج بيكون عنده ريش كثيف بيعيقه في عملية التزاوج وفي التلقيح الصحي. طبعا في الحالة ديت بنشيل الريش دوت بعناية علشان العصفور يقدر يعمل عملية التزاوج بصورة صحيحة.
اخر حاجه عايز اقولها لك وهي نصيحه، علشان لو انت نفذت كل دوت تشوف بيض كويس وتشوف بيض مخصب وتلاقي احلى انتاج، هي انك توفر الهدوء للجوز اللي عندك. القص اللي عندك كل ما يحس بالهدوء وكل ما يحس ان المكان دوت ملكه ومفهوش ازعاج تشوف احلى انتاج. في نهايه الفيديو اتمنى يا رب اكون فدتك باي معلومه. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناه عشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.